السلام خوتي خواتاتي، نتمنوا تكونوا فرحانين. اليوم نهار ديال العيد، المهم عيد مبارك سعيد، تعيدوا وتعاودوا. نتمنوا هذا النهار يدوز عندكم زوين. المهم اخوتي، انتم كتشوفوا هادو هما الاجواء ديال العروبيه. دابا حنا راه غاديين باش نجيبوا التعبئه، نديرو connexion. دابا كتعرفوا دابا بالنسبة لل connexion راه بحال راه خاصك شي حاجه. المهم احنا غاديين باش نجيبو تعبئة نديروها في التليفون باش نشوفو حتى حنا الجديد وشنو واقع، وراك عارف النهار ديال العيد هذا. المهم بعد دابا ما سالينا ذبحنا الحولي، المهم ورقنا المسائل اخوتي. علاش ما بغيتش نصور لكم داك العالم وكذا؟ راك عارف بالنسبة ملي كتذبح الحولي على وديت الدم، راك عارف بالنسبة للدم اخوتي راه ما كتقبلوش اليوتيوب، فما صورتش بزاف ديال الحوايج عاوتاني، ماشي تاع على بالنسبة غير للدم ولا كذا. راك عارفين الله يحسن العوان، كاين اللي ما معيتش، كاين اللي مسكين ما عندوش، كاين يعني فهمتي، راك عارف فاش كيدخل شي واحد يتفرج في الفيديو وما تجي ناقصه شوية اخوتي. نتمنى من الله والاخوان اللي عنده الامكانيات وكذا وهادي يصدق باش ما قدر، يا جوج يا ثلاثة، المهم اللي عنده الامكانيات. المهم راه شفت بحال شي فيديوهات، شكرا بزاف على هادشي اللي صدقوا الحواله وكذا. المهم اخوتي حنا ماشي مشكل انه يصور ولا ما يصورش ولا داكشي، ما تبقاش تقولوا ديك الهضرة، ماشي ضروري انه باش يصور ولا ما يصورش تقولوا لا راه تيصور تيدير ال buzz وكذا. يقدر عاوتاني هذاك الصور خوتي، يقدر هذاك يكون صور اخوتي ولاحو في اليوتيوب، وواحد اخر عاوتاني تفرج فيه ودار فيه الحماس وكذا وهذيك، وتا هو يمشي يصدق. المهم حنا ماشي مشكل انه يصور ولا ما يصورش ولا كذا ولا هو لا صور. علاش يصوروا الاخوة؟ دابا نقدر انا عاوتاني دابا نكون انا عندي الفلوس وعندي هذيك وما على باليش بانني غنمشي نشري الحواله ونعطي لهذا ولا ما نعطيش لهذا. واحد النهار جا واحد صور فيديو شرا حولي، صور فيديو، فصور فيديو خوتي، فصور فيديو، صور فيديو بان تيصدق على الناس وكذا. دخلت انا اليوتيوب تفرجت فيه، قلت شوف الناس تدير الخير وكذا، علاش انا ما نشريش شي جوج حواله ولا هادي حتى انا نتعامل معاهم مع الناس. المهم اخوتي حنا ماشي، المهم اخوتي نتمنى من الله هذا الفيديو هذا يوصل اللي عنده الامكانيات واللي قاد يصدق على المحسنين، يا بالعيد يا بلا عيد، المهم نتعاونوا مع بعضياتنا. وراه هذا هو باش نعرفوا بنادم اللي هذا هو المغرب، واحد يتعاون مع واحد وانتم غتعاونوا واحد غيعاونكم. ما تعرف، شوف اخوتي اقسم بالله فاش كدير شي خير وكتنساه. دابا راه انت كتعاونو، فهمتي، يعني انت كتعاونو بلا ما تعيق، تقول خليني نعاونو وكذا وهادي، وانت عاوتاني نهار تمشي تقاد اي شي ورقة ولا هادي ولا اي حاجة تتقادا، حتى انت راه ربي تيجيب اللي يعاونك بلا ما تعيق انت، واخا يكون عندك الفلوس واخا يكون عندك اللي كان. المهم ماشي ضروري ان يكون عندك الفلوس عاد باش تقول لا حكا، راه ما تعرف اخوتي، راه واخا يكون عندك اللي كان، راه حنا راه واحد فايت واحد. بحال دابا انت مثلا لاباس عليك كتصدق على واحد مقود عليه، عاوتاني يجيب الله عاوتاني شي واحد زايد عليك غيعاونك بلا ما تعيق انت. المهم نتمنى الاخوان هذا الفيديو هذا يعجبكم. المهم نهار العيد حنا راه غادي دابا نجيبو التعبئه، قلنا نديرو شي فيديو مع الجمهور بنهار العيد وكذا والاخوان. ومهم واخا العائلة ديالنا باقا صغيرة، ولكن بجد الله غنبقاو غادي ندقا دقا حتى غنكبروا العائلة. وشكرا بزاف، ونتمنى لكم العيد يدوز عندكم مزيان، وشكرا بزاف. فيديو اخر ان شاء الله. المهم حنا راه درنا هاد اليوتيوب هذا. المهم اخوتي سمحوا لي راه باقي شوية تنتمتم في الهضرة، راه ما نزوق لكم ونقول لكم داكشي اللي كاين، راه باقي راك عارف اول كاميرا كتجيك شوية صعيبة وكذا وهادي. المهم اخوتي راه حنا دابا غاديين باش نجيبو التعبئه، كملوا الفيديو. اخوتي حنا كملنا الفيديو، مشينا جبنا التعبئه وجينا درناها باش راكم عارفين بان العروبية بلا connexion شوية قاصحة القضية. بالنسبة للفريقات اخوتي اللي سول عليهم هما الفريقات راه عايشين واحد الجو اخوتي، راه ما نعاود لكمش، راه عارفين قهرهم الحيوطه كتبقى دايرة هما في الحيطة، هما دابا راه في الطبيعة فرحانين، نتوما كتشاهدوا اخوتي. المهم اخوتي هذه هي كمالة الفيديو، راه كنا كنعاونوا الوالدة مشينا جبنا التعبئه، قالت لك نقطعوا الحولي. المهم اخوتي مبغيتش نوريكم داكشي لان انا ما بغيتش نعيش معكم ديك التجربة. المهم اخوتي اللي بغى يدير داك الفيديو ولا كذا هو حر، حنا ما غنزيدكم غير الخير. المهم اخوتي راه غنهضر على واحد الموضوع، غنهضر على واحد الموضوع ديال. تبادل les abonnés. المهم اخوتي، تفرجوا هذا الفيديو، كنتمنى تهبطوا لتحت، تابوناو معنا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. واخوتي، بالنسبة للفريخات ها هما، وشي commentaire زوين. المهم اخوتي، اللي بغى يتفرج داك الفيديو ديال ملي تتبدل les abonnés مع هذوك التبادل les abonnés، المهم اخوتي، هذا يكون عندهم موضوع ديالهم بوحدهم. المهم اخوتي، انا بغيت غنشرح لكم شنو كاين وصافي باش ما تقولبوش. المهم اخوتي، غنوريكم الفريخات باش تشوفوا كلشي بعينيكم. المهم شوفوا الطبيعة كي دايره، باش تعرفوا بان راه شي حاجه. ها انتم، ها هو العش، تحسوا ليهم هنايا، راه بداو تيجمعوا فيه. كان تيبان لكم الماكلة ديالهم، ها هما. شوفوا الاجواء كاينين فيها، ها راه فرحانين. باش تشوفوا شنو كاين، هادو هما اللي انهم عاونوني باش ندخل اليوتيوب. المهم اخوتي، هما راه مهلي فيهم وعزازين عليا بزاف، لان شي حاجة سميتها الفراخ والحمام وداك الشيء عزيز عليا بزاف. المهم اخوتي، ما تنساوش تفرجوا داك الفيديو ديال التبادل les abonnés وتشوفوا كلشي. المهم اخوتي، ها نتوما باش تعرفوا شنو كاين اخوتي. ماشي تضرب على القناة، تضرب تماره وهادي وفي الاخر يمشي لك كلشي في ال zéro. حنا داكشي اللي ما بغيناش، حنا بغينا القناة ديالك فاش تسالي توصل 4000 ساعة مشاهده و1000 abonnés، دوز لك كيما بغيتي. المهم اخوتي، راقبوا معنا الفيديو، غادي نهضر عليه وغتشوفوا كلشي.